أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أتستبدلون الذي هو أدنى قال أتستبدلون هو أدنى. قال أتستبدلون الذي هو أدنى قال أتستبدل قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير بالذي هو خير بالذي هو خير بالذي هو خير. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم اهبطوا م- اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله فضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. وضربت عليهم الذلة وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب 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 من الله. وباءوا بغضب من الله وباءوا بغضب من الله. وباءوا بغضب من الله وباءوا بغضب من الله. من الله وباءوا بغضب من الله. और पढ़े वबाऊ वबाऊ وباءوا بغضب من الله وباءوا بغضب من الله. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم
كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك بما عصوا صوت को मोटा करना है. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك بما عصوا وكانوا ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك بأنهم ذلك ذلك بما عصوا ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك بما عصوا وكانوا ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. दोबारा पढ़े शुरू से. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. هو أدنى. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. एक अलिफ के इंतजार खींचना है. هو أدنى. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا
فضربت فضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله فضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق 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 ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون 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 عصوا صوت موٹا کرے عصوا وكانوا يعتدون